أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم ما شاء الله محبت के साथ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم ما شاء الله محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما شاء الله मोहब्बत के साथ आवाज बुलंद اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا شافع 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 اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا شافع اللهم صل على سيدنا سيدنا شافع اللهم صل على سيدنا شافع اللهم صل على سيدنا سيدنا شافع اللهم صل على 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 माशाअल्लाह मोहब्बत के साथ اللهم صل على سيدنا شافع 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 وعلى آله وصحبه أجمعين الله Allah
कोई बीमारी रह गई, अब तो ठीक हो गए ना। अब हुजूर पे दुरूद पढ़ो, जो बाकी रह गए वो भी ठीक हो गए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शाफिन, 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 अल्लाहुम्मा
صل على سيدنا شافعنا اللهم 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 صل على سيدنا شافعنا وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الشافي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على حبيبه خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.